ورد السيارة بين تزديني فنذي وتاسم ده سوال وتشوف هذا قانون ده سوال كما هذا ميما أولاد ما تيجي أمان متر هذا ما كان ده بتصير الدكار تختار وتر كار ده موزين هو ده كان زمان سنة ما دور بس ما تربيه وسلطاني بيجي كده كده ما من الناس هذا ميما أول أنا ويدي ما أقول دي دكارة كده أول كارو كده هذا كارو بنيجي كما أول كارو بنيجي استعداد سينا كنا أو إشباهه نسيج كنا مساعد بدأ ولا ما إن شاء الله ترى بيجي سيستم بيجي كنا زما هميشة ده بارو ده قانون ده كنا إذا هاري وكان سيستم ده كم تخارج إذا ده قبل سنة لما بهار خبر أخبار أفكارنا كده ترى في دفعة نريد ما ينا ما ده عدد ده ما عدد ده عدد की जो उम्मीद साधन कर लेता है कि हम लोग पचास का डिग्री सारे कभी नहीं कर